اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. دلوقتي بفكركم بالحاله اللي اتكلمنا عنها، ان الشخص ده اللي جاله acute flaccid bilateral progressive paralysis في اللور ليمز، وجاله loss of sensations في السادل shaped area زي الرسمه، وقلنا loss of control على اليورين والستولز. وسالنا ايه النكست ستيب. الحقيقة أنا أتشرف اليوم إن أنا أعرض لكم الإجابة داخل موقعنا الجديد اللي هيبقى إن شاء الله مستقرين عليه، اللي هو midlearn.academy. وإن شاء الله هتلاقوا فيه كل الفيديوهات متاحة وكما تعودتم، ومعاها كمان الPDF فايلز، ومعاها PDFs للأسئلة كويز السريعة، ومعاها recent advances او advanced notes مصوره. هتعجبكم قوي، ادخلوا شوفوا عليها، اضغطوا على اللينك او الرابط اللي تحت هتدخلوا على الفيديو ده. ولو دخلتوا على www.midlearn.academy هتدخلوا على ده في كل الفروع المتاحه، واللي هتكلمكم عنها بالتفصيل قريب ان شاء الله في الاناونسمنت بتاعها. ولكن انا حبيت اديكم فكره. ادخلوا شوفوا الاجابه دلوقتي حالا على الرابط اللي اسفل هذا الفيديو في midlearn.academy. اضغطوا بس على اللينك وانتوا تدخلوا على الاجابه. ويا ريت برضو تدونا تعليقاتكم وارائكم برضو في الموقع الجديد، وعلى تواصل، والامور مستمره في اليوتيوب وفي midlearn.academy. وده اللي انا يعني استقريت عليه لاسباب معينه احكي لكم عنها في الفيديو القادم باذن الله. يلا اضغطوا على اللينك اللي تحت وادخلوا شوفوا اجابه الكيس بتاعه الاكيوت فلاسيد باراليسيس، وايه اللي المفروض نفكر فيه واول حاجه تتعمل لها. والى اللقاء مع فيديوهات اخرى جديده من ميدليرن. اهلا بيكم.